السلام عليكم، مرحبا بكم اصدقائي في هذه la nouvelle vidéo من سلسلة دروس bac libre بالدارجة مع مول français. كيف ما déjà قلنا، ال programme ديال ال français ديال الباك تيتكون من مجموعة من المؤلفات، ثلاثة المؤلفات. من بين هاد المؤلفات هادو كاينه الرواية ديال Il était une fois un vieux couple heureux. وكيف ما جرت العادة غادي نبداو بتحديد بعض المعلومات الهامة واللي كتعلق بهاد الروايه. نبداو ب le titre de l'œuvre، هو العنوان ديال الروايه. هنا بالضبط كنهضروا على Il était une fois un vieux couple heureux. L'auteur، الكاتب، هو محمد خير الدين، وهذا كاتب مغربي اللي تزاد في 1941 في تفراوت ومات في 1995 في الرباط. La date d'écriture، يعني تاريخ كتابة هذه الرواية، هو 1993. La date de publication هو 2002. هنا خصنا نفرقوا بين la date d'écriture، la date de publication، حيت هنا كنشوفوا بلي هاد الرواية هذه تكتبات يعني قبل عامين من الوفاة ديال الكاتب، لكن النشر ديالها ما غاديش يكون حتى يعني ما غادي يكون الا من بعد مده من الوفاة ديال الكاتب. هنا le genre او النوع الادبي هو roman maghrébin، او لا نقدر نسميوه حتى littérature maghrébine، يعني ادب مغاربي. Le siècle او القرن، هنا بالضبط تنهضروا على القرن العشرين. Autres œuvres du même auteur، يعني روايات وحدين اخرين ولا مؤلفات وحدين اخرين ديال نفس الكاتب، يعني هنا ديال محمد خير الدين، عندنا مثلا اكادير ولا اكادير ولا Ce Maroc. من بعد غادي ندوزو les personnages ديال هاد l'histoire، يعني هاد القصة هادي فيها مجموعة من الشخصيات اللي غادي نتعرفوا عليهم. دابا غادي نتعرفوا على الجوج الاولانيين، وهما اللي غنسميوهم des personnages principaux، يعني شخصيات رئيسه، في حين الاخرين غادي يكونوا شخصيات ثانويه. هنا غادي نبداو اولا بوشعيب، هو le vieux héros du roman، يعني البطل، هو السيد عجوز يعني شارف. C'est un vieux. Il avait beaucoup voyagé dans le nord et une partie d'Europe à la recherche d'une fortune qu'il n'a pas trouvée. هو سافر بزاف المدن ديال الشمال وبعض ايضا المناطق، يعني في واحد الجزء من اوروبا، يعني بحثا عن ثروة اللي ما لقاهاش. Il était un fin lettré et un croyant exemplaire. كان واحد السيد اللي واعي او لا قاري وكان ذكي، كان مؤمن وكان ايضا قدوه. La vieille، يعني مرت le vieux، l'épouse du vieux، يعني مرت بوشعيب. Elle est venue d'un village lointain، جات من واحد ال village بعيد. Elle prépare des mets ancestraux، يعني كتوجد اولا يعني الطبخ ديالها، كتطبخ بطريقة تقليديه. هاد الطريقة هادية ولا هادشي اللي كتطبخ كيعجب دائما راجلها اللي هو le vieux، اللي هو بوشعيب. Alors elle est généreuse، يعني كانت سخيه وكانت ظريفة ولا كانت مزيانه. Alors elle est très attachée aux traditions et rejette la modernité fallacieuse. كانت دائما هي مرتبطة بزاف يعني بالتقاليد وبالعادات، وكانت دائما كتفادى وكتخلى على la modernité، يعني الحياة العصريه. كاينه ايضا تلوقيت. تلوقيت هي une vieille voisine، يعني واحد السيدة كبيرة في العمر، هي الجاره ديال هاد الناس هادو، يعني ديال بوشعيب ومرتو. هادي شريفه، c'est une sainte aimée et respectée، كلشي كيحترمها، يعني الناس كاع جيرانها كيحترموها. Alors elle sait lire et écrire، كتعرف تكتب وتقرا يعني couramment، يعني كتعرف تقرا وتكتب مزيان العربيه، يعني العربية الفصحى وحتى le berbère او لا الشلحه. Cette vieille pouvait aussi soigner les anciens car elle maîtrisait la pharmacopée de l'époque. هي كانت قادرة ان تعالج دوك الناس القدام، حيت كانت كتعرف او لا كتقن la pharmacopée. La pharmacopée يعني واحد يعني الطريقة ديال صنع الادويه، وغالبا ما كيكون هاد الادوية اعشاب، عبارة عن اعشاب او لا عشوب كيف ما كنقولوا. كاين ايضا les Touaregs، هما ce sont des nomades، هما بدو qui possèdent d'immenses troupeaux، اللي عندهم بزاف ديال القطعان ولا قطعان كبيرة ديال الماشيه، et qui ne mangeaient pratiquement pas la viande، ما كياكلوش بزاف la viande، لكن ils vivent، كيعيشوا دائما. من le lait، يعني من الحليب ديال ال chamelle، يعني ديال النتوه ديال الجمل، et de dattes، يعني من التمر ايضا. Leurs femmes sont lettrées، هي عيالات او الزوجات ديالهم قاريين. Elles lisent et écrivent le tifinagh، كيكتبوا تيقراو تيفيناغ. تيفيناغ هما الحروف ديال الامازيغيه. Ils composent des poèmes et des chansons، كيقدروا انهما يكتبوا قصائد وايضا اغاني. كاينه بين هاد les personnages ايضا كاينه لاله عزه تسملالت. هاد لاله عزه تسملالت هي واحد الشريفه، sainte et savante dont on disait à tort qu'elle fut la maîtresse attitrée de Sidi Ahmed de Moussa Zawit. Alors وكيتقال عليها، ولكن هادي هادشي ما صحيحش، كيتقال عليها بلي كانت هي المعلمة المفضلة ديال سيدي احمد وموسى الزاويت، يعني ديال الزاويه. Le saint ou bien le saint، شكون هذا؟ واحد الولي صالح. Le saint aux mille et un miracles et prodiges، يعني le saint، هذاك الولي الصالح اللي عنده 100 او لا 1001 ديال المعجزات. من بعد غادي نشوفوا المقدم، المقدم ولا المقدم اللي دوز الحبس على ياش؟ على le trafic de kif، كان تيتاجر ولا كيتبيع في الكيف. وهاد البيع هذا اللي كيبيع في الكيف ما عمرو يعني ما غناش وما دارش منه لاباس كيف ما كنقولوا. Alors il est revenu avec sa femme arabe qui est totalement berbérisée. Alors رجع مع la femme ديالو arabe اللي رجعها شلحه، يعني رجع شلحه، يعني علمها الشلحه. Alors le guide touristique attitré، يعني هذاك le guide touristique، ال guide كيف ما نقول ديال touriste، attitré يعني المفضل. اش يكون هذا؟ C'est un polyglotte né au village، واحد الشخص اللي قادر انه يهضر بزاف د اللغات. Polyglotte يعني شي واحد اللي كيهضر بزاف د اللغات. هذا تزاد في le village. Il habite le chef-lieu où se trouve l'administration du souk، ساكن في واحد البلدة ولا في واحد القصبة فاش كاينه ادارة ديال السوق. وخصنا نعرفوا بلي هنا ملي كنقولوا السوق، يعني السوق راه ماشي فقط السوق فاش كيتجمعوا فيها دوك الناس اللي كيبيعوا كيشريو، لكن السوق تقدر تسمى على واحد البلاصة على قدا. Alors il a une femme et des enfants au village، عنده مرا مع وليدات في ال village، وعنده مرا واحدة اخرى avec des enfants à Tiznit، وعاوتاني عنده une troisième épouse au souk. تتسمع هذا التا ماشي غير polyglotte، تتسمع حتى polygame، يعني عنده بزاف د العيالات. Alors le vieux parle de lui en termes de baroudeur et d'aventurier. Le vieux كان باش كان كيهضر على هاد le guide touristique، دائما تيهضر عليه على واحد اللي عزيز عليه الحرب، وعزيز عليه يستعمل السلاح البارود، وعزيز عليه ايضا المغامرات. غنشوفوا دابا le père du guide. شفنا le guide، حنا دابا دايزين le père du guide، يعني بات هاد le guide هذا هو aussi il était un baroudeur، حتى هو كان واحد السيد اللي كان تيشارك في الحرب وكان عزيز عليه البارود والسلاح. Une dot de bandit mais pas un tueur، il aimait faire le coup de feu، ولكن ما كانش قتال، كان غير تيبغي، يعني كان تيبغي les coups de feu ولا le coup de feu، يعني كيتبغي هاد الاسلحة الناريه، خصوصا الاسلحة ديال البارود. غادي نشوفو aussi le jeune noir سالم. Le jeune noir يعني واحد الشاب اسود سميتو سالم. Alors وهذا شكون؟ C'est le fils du ferblantier. Ferblantier هو دوك الناس اللي كيصنعوا من هذاك الحديد الابيض ومن النحاس، كيصنعوا مجموعة من الاواني ومجموعة من الاثاث، وهادو راه كاين غالبا تلقاوهم بزاف في المدن العتيقه، المدن القديمه. Alors qui fabriquait aussi des sandales، هذا le jeune noir سالم كان تيصنع des sandales à semelle، يعني بسميله ديال ال caoutchouc، caoutchouc en français. Alors le circonciseur، اش يكون هذا le circonciseur؟ هذا nouveau personnage، un autre personnage، يعني هو الحجام اللي كنقولوا له حنا الحجام، هو اللي كيتكلف بهذيك المهمة ديال انه يختن الوليدات. Alors هذا دائما il est vêtu comme un imam، دائما لابس بحال شي امام. علاش؟ حيت دائما تيبان بواحد la barbe blanche، يعني واحد اللحية بيضاء de patriarche biblique et un impeccable turban doré de lunettes de vue. عاد مع واحد العمامة des rayures، يعني مخططه، dorées، مزوقه، ومع des lunettes de vue، يعني مع شنو مازال؟ يعني مع des lunettes de vue، يعني نظاظر ديال الشوف. عندنا aussi الحاج الحسن، c'est un bienfaiteur، يعني بحال قلنا محسن او لا فاعل خير. عندنا aussi امزيل. امزيل هذا بشلحه هو interlocuteur du vieux، يعني هذاك اللي كان تيهضر بزاف ولا تيتجاوب مع هذا le vieux، يعني بوشعيب، وكان homme maigre، كان واحد الشخص اللي هو النحيف ولا هزيل البنيه وكان كبير. Alors la doyenne du village، personne ne l'a jamais vue. هاد la doyenne du village حتى حد ما شافها. Alors elle s'est souvenue de l'époque héroïque de حركة حركة. Alors هاد السيدة هادي كانت تفكر ولا كتذكر بزاف هادوك يعني الحركة اللي كانت ديك الساعه. الحركة هي واحد يعني le fait باش كيكونوا واحد المجموعة من الجنود كيصيفطوهم في واحد البعثة مثلا مع فرنسا ولا مع واحد الدولة اخرى كتشارك في واحد الحرب ضد شي بلاد ولا ضد شي دوله. من بعد غادي نشوفو l'ancêtre. L'ancêtre، elle est venue des Sahara ولا du Sahara. Elle est venue s'installer au village à la tête d'un immense troupeau il y a plusieurs siècles de cela. Alors هذا شكون؟ واحد السيد جاي من الصحراء وجا باش يستقر في ال village، وكان عنده un immense troupeau، يعني واحد القطيع من الماشية كبير بزاف. هادشي منين كاين aussi ايموساك. اش يكون هذا؟ هذا واحد الولي صالح qui avait son tombeau près de la مدرسه. كان عنده هذا واحد الولي صالح اللي كان عنده القبر ديالو كان قريب للمدرسه. Alors il avait peut-être été un chef de زاويه، ربما كيقولوا عليه يقدر يكون من قبل شي شاف ديال شي زاويه، رئيس ديال شي زاويه، d'où l'existence même de l'école de théologie، اللي جات منها نيت هذيك المدرسة ولا هذيك l'école اللي كتقرا فيها علم الاديان. حج بالعيد هو un chanteur qui avait toute la considération de بوشعيب car ses textes étaient longuement mûris. هذا واحد نقدر نقولوا رايس او لا واحد المغني اللي كيغني، هذوك الاغاني ديال الاغنيات ديالو كانوا تيعجبوا بزاف بوشعيب، وبالتالي كان تيعتبروا بزاف وكان تي يعني كان تيقدروا بزاف. علاش؟ حيت بالنسبة ليه هذوك les textes ولا دوك النصوص اللي كيغنيهم كيبانوا ليه هو ناضجين مزيان. Alors كاين اوموح. اوموح c'est un vieux remarié avec une jeune de 18 ans. هذا واحد السيد كبير في العمر اللي عاود تزوج بواحد البنت، بنت 18 عام. Alors elle est l'amie des parvenus et leur homme à tout faire et leur guide de chasse. Alors هذا كان صديق ديال هاد الناس هادو، وفي نفس الوقت كان هو le guide ديالهم في la chasse، يعني ملي تيخرجوا في القنصه ولا في الصيد، وهو اللي كان تيوريهم كاع اش يديروا. Elle a été dédommagée par ces messieurs suite à l'incendie. L'incendie هو الحريق dans son verger. Verger هو البستان. Alors هذا كان تعرض البستان ديالو لواحد الحريق، وبالتالي هاد الناس هادو اللي عوضوه في هذيك الخسارة ديالو. كاين ايضا رضوان، c'est l'ami de بوشعيب، c'est un immigré، يعني واحد المهاجر. هذا الصديق ديال بوشعيب، وكان ايضا مهاجر qui est devenu un investisseur، اللي ولا مستثمر. غادي نشوفوا le dernier personnage هنا هو خبان. خبان c'est un homme، واحد الراجل من القبيلة qui représentait le dernier chaînon de sa lignée، اللي بحال قلنا كيعطي اخر حلقة في هذيك الذرية ولا في هذيك السلالة ديالهم. Alors, qui avait offert le porte-plume à Bouchaïb, il lui apportait aussi des cahiers, des crayons de couleur et de biscuits quand il venait au village. ملي كان تيجي في ال village كيجيب معاه البوشعيب، جاب ليه، عطاه واحد le porte-plume. Le porte-plume هو هذاك اللي كديرو فيه الريشة ديال الكتبه. عطاه aussi كتوبه، الدفاتر، عطاه ملونات وعطاه des biscuits. Alors il était stérile، كان. كان عقيم ولا كان عاقر. Il est mort à Safi, يعني مات في اسفي, devant sa boutique. Sa veuve s'est remariée et a eu des enfants. مرتو, يعني الارملة ديالو, ملي مات هويا, الارملة ديالو عاود تزوجات وقدرت ان يكون عندها وليدات. دابا ملي تعرفنا على الشخصيات ديال هاد القصه, غندوزو باش نشوفو الملخص ديالها. هنا كنهضروا على un vieux couple heureux. هاد le vieux couple يعني واحد الراجل ومرتو, بوشعيب ومرتو, ناس كبار في العمر, داكشي علاش سميناهم un vieux couple. وهاد le couple هذا كان heureux, يعني كان سعيد, يعني عايش في سعاده. هاد le couple هذا, il vivait dans une vallée au rythme des saisons. Alors كان عايش في واحد ال village, يعني كان عايش يعني على ايقاع ديال هاد الفصول. علاش على ايقاع هاد الفصول؟ حيت بكل بساطة الناس اللي عايشين في الباديه, الحياة ديالهم والايقاع ديال هاد الحياة هادي كيتبدلو, كيتغير على حسب التغير ديال الفصول. Alors Bouchaib, au passé agité, a préféré renoncer une carrière militaire pour travailler la terre de ses ancêtres et vivre auprès de sa femme. Alors هنا بوشعيب يعني فضل انه يتخلى على ديك الخدمة العسكرية وعلى العسكر باش يرجع للباديه ديالو وباش يخدم الارض ديال الاجداد والاسلاف ديالو ويعيش خصوصا حدا مرتو. علاش؟ حيت كانت la cuisine ديالها, يعني داكشي اللي كطبخ كيعجبو, و même la présence ديالها, يعني الحضور ديالها بجنبو, كانت كت inspirer, يعني كتجيب له الالهام, حيت غادي نعرفوا من بعد que هو تيكتب حتى الشعر, وكطمئنو ايضا, كيطمئنوا ايضا الحضور ديال ولا التواجد ديال الزوجة ديالو. Alors en effet, بوشعيب calligraphie en langue tifinagh un long poème ولا un long poème à la gloire d'un saint méconnu tout en buvant du thé chinois reçu de France. Alors في الواقع ولا في الحقيقة, بوشعيب كيعرف يكتب ويخطط ديك بتيفيناغ, يعني بالحروف ديال تيفيناغ, الحروف ديال الامازيغيه, يعني واحد القصيدة كبيره. هادشي كله هو تيشرب اتاي. حنا غادي عرفنا بلي من خلال الرواية بلي دائما مرتو كتوجد له اتاي وكتوجد له الماكله, خصوصا فاش يكون تيكتب القصائد او تيكتب الشعر. هو كيشرب هاد الاتاي هذا اللي كيجيه من فرنسا. Alors, l'imam de la madrasa du village trouva le moyen de faire éditer le poème qui est mis aussi en musique. Alors, هذاك l'imam اللي دالو بوشعيب, اللي وراه هذوك les poèmes ديالو, l'imam عجبو هاد les poèmes, عجبو هاد القصائد هادو, وبالتالي لقى واحد الطريقة باش انه ينشر ليه هاد القصائد هادو اللي غادي يوليو من بعد كيتغناو, غادي يولي من بعد موسيقى. Alors هاد la musique هادي, elle est chantée par des raïs. غادي يوليو des raïs هما اللي كيغنيو هاد الموسيقى هادي وهاد الاشعار اللي كيكتب, و même diffusée à la radio, واللي كتطلق, يعني هاد les poèmes ولا هاد الاشعار ديالو غتسمع حتى في الراديو, غتبت في الراديو وغتسمع من طرف بزاف ديال الناس. Alors même رضوان, شكون رضوان؟ هو الصديق ديال بوشعيب اللي ساكن في فرنسا depuis 30 ans, 30 عام هو ساكن في فرنسا. غادي يوصلوا هاد الاشعار حتى هو ديال بوشعيب. Alors il prend connaissance du poème, يعني تعرف على هذاك le poème, وقرر باش يجي pour rendre visite à بوشعيب, باش يجي يزور بوشعيب. Alors malgré l'isolement du village, رغم ان هذاك الدوار كان منعزل, الا ان la modernité, يعني هذيك الحياة العصريه, commence à s'y faire sentir, لكن بدات هذيك الحياة العصرية كتبان. Les plus réfractaires finissent par abdiquer la commodité et la facilité. Alors même الناس ولاو بداو تيستسلموا لهذيك الحياة العصرية وبداو تيتنازلوا على التقاليد والعادات ديالهم. Alors Bouchaib et sa femme. لكن بوشعيب وصفام تيبقاو دائما garants des traditions، دائما تيبقاو يعني ملتزمين ولا بحال قلتي هما اللي كيصونوا هذوك التقاليد، دائما تيبقاو محتفظين على التقاليد ديالهم. Adoptent la modernité dans les limites du raisonnable, ce qui n'est pas le cas des parvenus. Alors بوشعيب كان دائما ومرتو كان دائما متشبتين بهذيك العادات التقاليد ديالهم، وحتى الا كانوا تلتجؤوا la modernité، يعني الحياة العصرية ولا العصرنه، كانوا تلتجؤوا لها في حدود. وهذا الشيء هذه ما كانش ماشي هي نفس الحالة ديال les parvenus، يعني هذوك الناس الاغنياء. علاش؟ حيت هاد les derniers ils sont méprisés par le vieux. بالنسبة له كيحتقرهم. علاش؟ حيت voient en eux des corrompus qui trompent le peuple et flouent l'État، حيت كيشوف فيهم يعني غير اشخاص اللي كيحتالوا على الدولة وكيخونوا ايضا الشعب. وصلنا للنهاية ديال هاد la vidéo هادي. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الملخص ومن هاد المعلومات اللي قدمت لكم وتكونوا فهمتوها مزيان.